هام خيتي قالت لك دبري عليا ها سمسومه، عزوزتي وسلافاتي ما يقيمونيش وما يحبونيش. ارواحي اختي نتقابلوا. كان جاو يحبوا ولدهم وجاو يقدروه يقدروا مرته حبيبتي، ما نكذبوش على بعضنا. كاينه واحد الظاهرة في العائلات الجزائرية انهم ديما عندهم واحد من الاولاد في الدار من الخاوه، واحد من الخاوه يجي منبوذ مسكين ما عندوش الزهر. اختي من صغره surtout الى الاغلبية يعني يكون الكبير، هو الاغلبية يكون الكبير. الا كانوا يبنيو تلقيه بناء، والا كانوا يصرفوا تلقيه صرف على الدار وعاون خاوته وخواتاته وهز والديه ودار وعمل وفعل وترك. بصح في الاخر اخوتي surtout للزوج، اختي surtout للزوج وجاب المراة. او ما تقوليش مرته مش مليحة، ما يهمناش مليحة ولا ماشي مليحة، l'essentiel نهار اختي يتزوج وتجي دالته هو، ولا نهار يجيب مراة، ولا نهار تصرى بولاده، ولا يزوج ولاده، ولا ينجحوا ولاد واختي، ولا كي البط الاسود. قلت لكم البنات ومرته مسكينه حتى هي تقيسها العدوى، تولي حتى هي كيما البطة السوداء، البط الاسود والبطه السوداء يوليو هو يحبوه غير للمعاونه، ويصرف ويحسب ويمد ويدير ويدي ويجيب ويداوي ويعاون، وهي يحبوها غير تهمبر تهمبر في الباروكات، في العروسات، في العطيات، في الجنازات، يحبوها هاي تطيب، هاي تغسل في الماعين، هاي تهمبر زي الحلوف مسكينه، اعزكم الله. ها اختي البط الاسود والبطه السوداء وكيتي عليهم. اروحوا نرجعوا للروتين ومن بعد نرجعوا للهمسه تاعنا. هيا البنات نقول لكم صباح الخير ولا مساء الخير على حسب الوقت اللي تشوفوا فيه la vidéo تاع سمسومه القلميه. مرحبا بكم في قناتي الجديدة سمسومه وورد وفي كامل قنواتي اللي تحت هذا الفيديو. المهم ما تنسوش abonner، j'aime وكثروا التعليقات وارواحوا. اختي اليوم الزوج الكريم جاب لي القضيان، لميته وخبيته كما شفتوا يا البنات، قصيت شوية دلاع وقاعدة نخمم واش ندير العشاء. قال لك ديري الكسكسي، قلت له حاضر ناظر بالمناظر. وجيت هنا نقي في الخضرة ونوجد فيها، وعندي شوية الدجاج في الفريجيدار ترى نجبدوه في ال congélateur. المهم هاكم تعرفوا البنات العشية يبان نهار طويل، بصح هو الايام تفوت تجري، ما فهمناش كيفاه نهار يبان لك طويل حبل، بصح الايام يتفوت في ساعة دقيقة. هاي فضت السمانه، هاي فض شهر، هاي فض العام. المهم الله المستعان. قالت لي فاطمة سمسومه ديري لي dédicace لولدي بهاء وبنتي فاطمة وبنتي فطومه، اما يتفرجوك معايا. احلى dédicace لبهاء وفطومه، واحلى dédicace لكامل متابعاتي وولادهم. و normalement كاينه واحدة ولا زوج خلاف قالوا لي ديري لي dédicace ولا ذكري اسمي، نقول لكم سامحوني اما راحوا لي التعاليق نسيت اساميكم، عاودوا اكتبوا لي تحت هذا الفيديو. اللي تحب ندير لها dédicace تكتب لي تحت هذا الفيديو. قلت لكم ماليا البنات، جبت هذاك الكويس تاعي حطيته décongeler شوية في ال potager وفوق ال potager، وجيت له نقي الخضرة وراح نغسل ثنا شوية سلاطه والفازوله وسي نديرها في الكسكسي. المهم هاكو تعرفوا انا بما انه موسم الطماطم ديما نقول لكم الايامات هذو مادام كاينه الطماطم بزاف وراهي رخيصة، اني طيبت منها شي وشاركت معاكم في قناة صبوحه normalement. قلت لكم البنات مادامها كاينه الطماطم ورخيصه شوية اني نخدم نطيب منها، يعني هي تبنن البرمة و même temps نخدموا بها، يعني يتحمر normal، نزيد معاها غير شوية برك تاع طماطم وصباره وتجي تهبل وتجي بنينه زي العسل. المهم حبيباتي هنا تفكرت باش نزيد نفكركم في قناتي تاع صبوحه اللي راح تلقاوها اسفل هذا الفيديو في التعاون ولا بحذا زر الاشتراك، يعني حتلقاو قنواتي كامل. الحاجة الاولى نقول لكم اشتركوا فيهم الكل، والحاجة الثانية نرحب بكامل المتابعات اللي دخلوا جدد، ونقول لكم ادخلوا بجدد بالقدم اتفرجوا لي الفيديوهات تاع صبوحه تاع قناة سمسومه القلميه صبوحه، باش يطلعوا لي سوايع البنات، خاطر صار لي فيها problème ومش حابين الفيديو يطلعوا منها. البنات جدد تتعرفوا عليا اكثر على روتيناتي وعلى قنواتي، ومنها تعاونوني باش نطلع سوايع. ما تنسونيش بركة البنات، ونوعدكم راهم بزاف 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 بالك نسبه تاع 50% من المتابعات اللي تابعوا فيا راهم يطالبوا فيا بقناه تاع تعليمية تاع خياطة، قناة تاع خياطة. اني قلت لكم نوعدكم تعاونوني نطلع سوايع تاع صبوحه، تفرجوا لي في القناة تاع صبوحه يطلعوا سوايع نحل المشكل تاعها بركة البنات، ومن نتهنى منها نفتح لكم قناة تاع خياطة تعليمية باذن الله، نعلمكم الخياطة والتفصيل كما يقول. يقولوا بالباوتة بأدق التفاصيل وبطرق يعني سهلة خلاه ومفهومة ويعني بربي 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 إن شاء الله راح تتعلموا كامل. اللي ناوية تتعلم والله تتعلم معايا، ما تقولي راسي خشين ما والو، قسما بالله نوعدك باللي ندخلها لك في راسك. واش هي البنات؟ عاونوني عاونوني عاونوني. par exemple في الليل كي تعودي قبل ما ترقدي، نقولوا في النهار راكم تحتاجوه ال portable، ممكن تهضروا به، ممكن مهم تستعملوه، بصح في الليل البنات قبل ما ترقدوا كي تحطوه في ال chargeur مشيو لي الفيديوهات تاعي، خلوهم يمشيو للصباح مثلا. تدخلوا للقناة تلقاو مكتوب فيها القائمة هذيك من الفوق، كاين وين تلقاو les vidéos، وين تلقاو اللايفات مكتوبة فيديوهات، فيديوهات شورت، بث مباشر، تلقاو بجنب بث مباشر تلقاو مكتوبة قوائم التشغيل، اضغطوا عليها وادخلوا تلقاو فيديوهاتي كامل في خانة واحدة. يعني كي تمشيو فيديو واحد راح يمشي كلش. واللي غابت لها وما عرفتش تقول لي في التعليقات اسمسومة اعطيني قائمة التشغيل، درك نحطها لك في التعليق تاعك، نرد عليك نحط لك الرابط تاع قائمة التشغيل في التعليق تاعك، باش كي تضغطي عليها تدخلي مباشرة لقائمة التشغيل وتتفرجي لي الفيديوهات، باش هكا يطلعوا لي سوايع. ان شاء الله ان شاء الله البنات، نتمنى ان شاء الله انكم تعاونوني حبيباتي. يعني اللي غابت لها وما عرفتش خلا تقول لي في التعليقات برك سمسومة ما عرفتش قائمة التشغيل، درك نحطها لكم في التعليقات، فهمتوا؟ يعني مجرد تضغطوا تدخلوا فيها direct هكا باه ما تدوخوش. وسامحوني سامحوني كي دخلت لكم في النقطة هذه، خاطر كاين بدات قداه من وحده تقول لي سمسومه اني ما عرفتش ندخل قائمة التشغيل، ما عرفتش وين نلقاها. نتمنى حبيباتي تعاونوني وخلينا نكملوا الروتين تاعنا. هنا شوفوا انا ملفه الفازوله نغليها البنات في شوية ماء وملح باش تجي بنينه وتتنحى لها هذيك الزروقه، وكي يكون عندي القارص انا نحط لها قشرة تاع ليمون. بصح des fois يعني deux fois درك عندي deux fois يعني سيتها واحد النهار درتها بلا ما نغليها، ما على باليش est-ce que الفازوله تاع الوقت هذا مليحة ولا كيفاه. يعني نطيبها وتجي la sauce تاعي تجي لونها فاتح، ما تجيش غامقه، تجي يعني تهبل لاباس بها، يعني ما تكحليش la sauce، ما غليتها ما والو. كيما شفتوا حطيتها مع الزروديه البطاطا والحمص والتوابل. واش يعني راح ندير في البرمة تاعي هنا؟ الزوج اليوم ما جابليش الجريوات، انا نحب الكسكسي بالجريوات وهو يحبه بالفازوله، الفازوله اللي هي اللوبيا ماشطو ولا لا اله الا الله محمد رسول الله، ولا كاين اللي يقولوا لها الزاليكو. المهم وجدت البرمة تاعي عجيها وجيت لهنا نقص الطماطم والبصل راح نرحيه مع بعضهم في ال hachoir. وهنا تفكرت الاخت شيماء ال compte تاعها اسمه زبير زبير، قالت لي يا سمسومه خويتي يعني نوض من الصباح فاشلة وما نقدر نخدم والو، نوض عاجزه شغل على شغل تاع الدار، ما نقدر ندير حتى شيء، خاصة اني مع التربية. واش نقول لك حبيبتي، فعلا التربية ماهيش حاجة سهلة، الله المستعان، يعني ربي يعيننا كل. واش حاولي تبروفيتي من تلقاي الوقت، اخدمي خدمتك ما تخليهاش تتراكم عليك. حنا كي نقولوا نخدموا او مش نلعبوا فيها ولا مثلا زايدين عليها ولا حاجة، لا نقولوا نهضر الحقيقة البنات. انا نهضر من تجربتي الشخصية وانتم اعطوني رايك. تخيلي مثلا تخلي دارك مرويه، تخلي دارك مرونة كما يقولوا في بعض المناطق، تخلي ماعنك ما تغسليهمش، تخلي الفراش تاعك ما تغسليهش، ما تحافظيش عليه، ما تطويهش، ما تخبيهش، تغسلي قشك تخليه مطيش، ما تطويهش، ما تخبيهش، راح يتمرمد، راح يعاود يتوسخ لك الفراش. لو كان ما تضليش تمسحي وتسيقي في الدار الافرشه تاعك راح العفيس هذاك الارض راح يتهز كامل الفراش، والافرشه تاعك راح تتوسخ. وينها اللي خير تفوتي مسحه على الدار على الاقل مرة يوميا مثلا، على الاقل مسحه كما نقولوا، مش obligé تسيقي كل يوم، وش هي تنظفي على الاقل مسحه خفيفة يوميا، ولا تضربيها حتى بال balai، مرة بال balai، الغدوة تمسحيها، بعد غدوة تسيقيها وهي رايحة. المهم مش لازم تسيقي كل يوم، بس تحاولي انك تنظفيها بشكل دوري قدر المستطاع، هكا تبقى الارضية تاع الدار نظيفة، فراشك ما يتوسخ لكش، ما تظليش تتعبي في وتهمبري في الغسيل تاع القش وتاع الزرابة وتاع الافرشة وتاع المخايد وتاع الواحد، فهمتوا؟ يعني اي حاجة راح تخدميها راح تنقصيها عليك. انا علاه نقول لكم ندير روتين يومي، خاطر ولدي ما يخلينيش نرقد في الليل، وبحكم الخدمة تاعي في القناة البنات انا في الليل نخدم المونتاج الفيديوهات، يعني كي نخدم المونتاج في الليل الفيديوهات ونزيد نسهر مع ولدي بات يعني بسلامته هو فات العام دركا وكل شيء، بصح في الليل البنات يسهر لي ما يرقد ليش، يبان profiter انا هذاك الوقت نزيد نخدم فيه، يعني الصباح impossible راح نقدر نبكر، يعني غير لا هكا قليل وين يرقد لي شوي بكري، زعما توالي هكا نرقد شوية ل 11 ولا 12 تبني روحي رقدت بكري، فهمتوا؟ يعني انا كي نسهر ساعتين ولا 3 ولا ولا 4 الصباح، impossible. هاو الروتين البنات على عينيكم، يعني قلت لكم impossible راح نقدر نزيد نبكر على 6 ولا على 5 الصباح، الشغل نديرو بكري في البرود. et ben مالا العشية ن profiter نطيب عشاء وغدا، فهمتوني، ونزيد ننظف الدار تاعي في كيما نقولوا مع العشية هكا مع المغرب ولا، مهم نحاول مع العشية نخدم روتيني، فهمتوا. والليل نخدم فيه فيديوهاتي، وهاني سهره مع ولدي الصباح. درك انني قاعدة نهضر لكم عن النظام اللي مساعدني انا، وكل وحده تقيس عليه وتشوف واش يساعدها على حسب الاوقات تاعها وعلى حسب ظروفها في دارها. هنا نقلي في البرمة، قلت لكم البنات من بعد الصباح كي نوض نلقى الدار نظيفة، نلقى عندي واش نتغدى، مثلا يعني نلقى عندي اموري كاملة مريقله، نوض نفطر par exemple نوض على 10 ولا عاد نوض على 9:30 ولا نوض على 10:30، ça dépend على حساب، فهمتوني. ندور دوره مع ولدي ومن بعد نروح نفطر ونشوف واش ندير، فهمتوني. نزيد نشوف شوية في قنواتي، ومن بعد البنات نزيد نقيل معاه كي نرقدو، ومن ورا صحة العشية من ورا الغدا نغسل الماعن، والعشيه كي نوض نزيد نبدا روتيني، فهمتوا. بصح كل واحدة انني قلت لكم على مثلا حكيت لكم على الحالة تاعي انا وعلى ظروفي انا، وكل واحدة تقيس عليها. وبالنسبة للناس هذه قضية العجز، الواحد ينوض عاجز، انا ما نخدم روتيني في العشية، بصح même انا des fois تسماط ليا البنات، ما نقدرش نكون عاجزه م dégoûtée، تبني هذيك الخدمة جبل. واش ديروا البنات؟ الحاجة الاولى نقول لكم تحلوا تواقي، خليك تتنفس الدار، تخرج هذيك الطاقة السلبية وتدخل الطاقة الايجابية من التواقي، تبدل الهواء تاع الدار، مشي شوية قران، شهدي واستغفري، قراي الاذكار، كاين اذكار الصباح واذكار المساء. والله سحر البنات، ما تقوليش مجرد كلام ولا تاع مواقع ولا، فعلا اقراي الحمد لله، اقراي الفاتحة، اقراي المعوذتين، سورة الاخلاص، ايه الكرسي، الصلاة الابراهيمية، ثاني الصلاة الإبراهيمية، أقسم بالله يا البنات سحر. شوية استغفار، خوتي شربي قهوتك وحليبك تاع الصباح إذا كنتي ديري روتينك في الصباح، وإذا كنتي ثاني في العشية اشربي قهوتك أخوتي تاع العشية بعد ما تصلي العصر، تقراي أذكارك وديري كلش كيما قلنا، تمشي سورة البقرة وهاكي تدوري، والله ما تحسي حتى تلقاي هذيك الطاقة السلبية راحت لك كامل، فهمتيني حبيبتي؟ يعني هذه الحاجة ديريها سواء بديتي روتينك في الصباح ولا في العشي. شوفوا هنا الكسكسي تاعي كيف ما جا البنات، راح نقول لكم واحد العفسة ما على باليش جربتوها ولا لا. لا اله الا الله محمد رسول الله، ما عزك يا وجه الله. صلي وسلموا على سيدنا محمد البنات، وترحموا على امي في التعليقات، ربي يرحمها وينعمها ان شاء الله. وما تنساوليش البنات الطلب اللي طلبته منكم على قناة صبوحه، اللي تحب تتفرج لي وتحب تدعمني تقول لي برك نحط لها الرابط في التعليقات. المهم قلت لكم البنات اليوم فورت الكسكسي على الكوكوط. انا الكوكوط تاعي ما عندوش كسكاس، كوكوط تاعي عادي بالقفال بركة، بس كي طيبت la sauce انها نحيت لها نحيت الغلاق هذاك من الفوق، كي طابت لي la sauce ومن بعد حطيت درت لها قفال. انا القفال تاع البرمة نديرو بال sachet، ومن بعد المهم تم ديروا القفال اللي مالفين تستعملوه، وحطيت عليها الكسكاس وخليت الكسكسي تاعي يفور، يعني ما استعملتش برمه خلاف نفور فيها هكا. نقص عليا الماعن البنات، هاكم تعرفوا الوقت قليل والخدمة بزاف وكلش. مهم كان هذا هو غدايا، عفوا كان هذا هو عشانا، كسكسي وسلاطه ودلاع وشوية تاع قازوز نعمه كريم. واللهم اديم علينا النعمة والستر والصحة يا رب العالمين. ونتمنى يكون الفيديو تاع اليوم عجبكم، ونعاود نرحب بكم كامل متابعاتي القدم وجدد تانا، مرحبا بكم الكل الكل. وما تنساوش تدخلوا لباقي قنواتي ولا للقناة هذه وتشوفوا باقي فيديوهاتي باش تتعرفوا عليا اكثر. سلام.